السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. حياكم الله في قناتكم المتواضعة للاكتشافات والاختراعات سيد محمود الحلو. عندنا اليوم خلطة مجربة تساعد هاي الخلطة في علاج الرشح والسعال وكذلك الزكام. الخلطة هي حمضيات برتقال، ليمون، نارنج، المهم حمضيات، وإذا كان الحموضة أكثر تركيز فيعطي مفعول أسرع. عسل، عسل عسل طبيعي، زيت الزيتون، مع بالأخير ماء ساخن. فتخلط الحمضيات، يعني تخلي ماء الساخن بالبداية، تخلي الحمضيات عصير الليمون تخلطه، بعدين العسل، وشرط الماء يعني ساخن. آخر شي ملعقة من زيت الزيتون، ولو هو الزيت ما ينخلط بالماء، لكن حتى لو يبقى أنه على سطح الماء الساخن أيضا ينطي مفعول عندما يشرب مع الحمضيات والعسل. فتخلطن سريع وتشرب إناء من هاي الخلطة. يعطي نتيجة من بعد 5 ساعات من بعد ما تشرب هاي الخلطة. من بعد 5 ساعات يبدأ جسمك يتعافى من الرشح والسعال والزكام. يعطيك حماية لمدة 20 ساعة. يعني أنا خلال هاليومين 3 جربتها على نفسي وعلى أطفالي، فحسبت الساعات اللي أول ما نشربه ولحد ما تنتهي يبدي أنه يروح السعال والرشح والكذا، ولحد ما يروح مفعوله. وإذا مثلا تعرضت للبرد مرة ثانية أو كذا، أنه جسمي ما يقاوم، يبدي الرشح من جديد. فهكذا كان، أنه عندما تشرب الخلطة من بعد 5 ساعات أنت راح تشافى بإذن الله، ويعطيك حماية 20 ساعة. فأنت خلال هال20 ساعة بعد أنه تنتبه على نفسك، من قبل لا تنتهي ال20 ساعة أنه تنتبه على نفسك، لا تطلع بالبرد، لا تغسل ماء بارد، تلبس جوراب، دفي نفسك، دفي جسمك، وهسه الوقت الشتاء. هذا كل ما موجود اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإن شاء الله عندكم صحة وعافية.